السلام عليكم. أنا أبو بكر عثمان شرف حكم، من السودان. هذه الدنيا من قصيدة بالعربية السودانية، قصيدة غنائية عاطفية. القصيدة عنوانها قريتك. قريتك لوحة في جواي بتمسح عني كل أساي وترسم كل معاني. أنا تحيل لجنة كل دنياي. قريتك لوحة في جواي وتمسح عني كل أساي وترسم كل معاني. أنا تحيل لجنة كل دنياي. بشوف في ريمشي فحل غناي حديثك زي موسيقى الناي. ملكة صحيح وصحبة راي. خدودك زي زهر مداي. جمالك في القلب شواي وجيهك من قمر رواي. رشيقة رقيقة كلك ذوق. حلف بالله مكانك فوق. وقت أقرب قصاد عينيك بشوف الليل مكانه شروق. مناي مناي بس أبقى ليك الطوق وخدتك جوا في جواي وبدي يسوق ليك الشوق. بحبك بحبك خاصة من ضلك تنور ليك ولي دربي. بحبك خاصة من ضلبي تنور ليك ولي دربي. بحبك تاني خاصة كمان بتحمل كل سلام وأمان. بحبك أنت أحلى الناس. قلبك قدر هيك حساس بيحمل كل رقيق إحساس. ومرة أخيرة ليك الحب ورصع بالورود والماس. ومرة أخيرة ليك الحب ورصع بالورود والماس. شكرا.